عليكم اخوتي. جيت نشارك معكم الحلوة ديالي بسيطة من جدودنا، فهمتي؟ كنت كنعملها في الدار ديالنا. نشارك معكم هنايا عندي 9 البيضات، عندي زلافه الزيت، زلافه السكر، واحد قبصه ديال الملحة، واحد فانيليا، جوج خمارات والدقيق. غنبدا بسم الله. البيضات عندي مغسوله، قبلوا عليا خوتي القناة ديال ولدي، دعموا لي القناة ولدي، الله يسهل عليكم ما صعب. القناة ديال ولدي محمد، الله يرحم بها الوالدين. شي قليبات بارطاج. عاد بدا انا كبيت دابا السكر معكم، غنخدم ندير السكر مع البيض، غندير الزيت. اللي بغى يحك شي ليمونه يحك. دابا انا الليمونه ما حضراش عندي، حضراش الليمونه. قبلوا على اختكم حورية متواضعة، الحلوة ديالها بسيطة. دابا غنعمل الزيت، بزاف ديال الزيت، زيت مليحة، واحد الرشيشه ديال مليحة. قبلوا عليا خارج الوطن داخل الوطن، الله يسهل عليكم ما صعب. تعاونوا مع اختكم حورية، القناة ديال محمد ولدي. ديري فانيليا. فانيليا كنعمل الليمون، ما كتجيش فيها ديك الزفره ديال البيض، انا ما حاضراش فيها. درتي فانيليا بحال درتي حتى الفانيليا كتحيد الزفره ديال البيض. داكشي اللي كاين. يلا دابا انا الطحينه، انا كنعمل الطحين طحين مغربل، مغربل عندي كلشي. كتهز لي شي مرات كيلو ديال الطحين، جوج خمارات، جوج خمارات ديال الحلوى. يلا غلطت بنتي تصلحي الغلط. لا سهل عليكم ما صعب. كنت كنعقل عليها ملي كنت في الدار ديالنا كنديروها، كنا كنعملوها بزاف ديال البيض. كاين اللي كيعمل لها كاين الكاوكاو كيهرمشو كيعملوا لها على وجهها، كاين اللي كيعمل لها الكاوكاو على وجهها، كاوكاو صحيحه هيداك صحيحه. وحنا دابا ولينا كنعملوا لها البيض على وجهها، هيدا كدهني لها البيض على وجهها، كلشي كيعملها الحمد لله. حلوة بمتناول الجميع. هايل، اي واحد يقدر يعملها، مسكين اللي مسكين واللي عنده واللي ما عندوش. ايه انا عاد راوش. هكا بزاف الحوايج نشارك معكم ان شاء الله يا ربي. خفيفة ما ثقيلة، كنعملها شوية خفيفة. عملتها كتجي ثقيلة، خفيفة الا باش كتجي عملتيها مزيان. ثقيلة كطرطق سبحان الله من وجهها، فهمتي؟ كطرطق وما كتجيش هشيشه الحلوه. ايوا كتجي قاصحة. كتجي يابسة. انا غنشاركها معكم حيت انا الفران عندي في السطح، ولكن الحرارة دابا غنصيفطها عند الزنقة، لان في لاطه كبيرة غنصيفطها للزنقه. صافي تتجمع وديك الساعة ان شاء الله صافي واخا نشاركها معاهم في اللاطه ان شاء الله. ندهن وجه بالبيض. صافي اخوتي انا ساليتها، دهنتها بالبيض، ودابا عنديها الفران، وملي غنجيبها ان شاء الله من الفران ديك الساعة نشاركها معكم ان شاء الله يا رب. بعد ما طابت الحلوة ديال الوالدة، ها هي فين هي، ما عرفتش كيفاش عامله اخوتي، كيفاش عامله هي زينة بزاف، حقكم في الجنة اخوتي، وتبارك الله عليها واعرة بزاف.